أملاخ بزح ساعن بزح منقدن كدم نبوتاتنا ونبيات كيو تزارو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أم ناي لاتين قداسي زنبام نبابات قال أملاخ قداماي نباب قداماي مصحاف مقابيان معراف شدشتي فقدي عصر توشم منتك ساع فقدي سلاسان حدن وطوما بعدي يروساليم زنبرو صلاة دما وطوما بزوريا بيت مقدس زنبرو هزبي إسرائيل محلاف يخلكلوهم هزاب دقف إنها دما كل ساعة حوكت يلعالهم نبرو سلازي يهودا نتوم عب عردي زلو صلاتي كتفؤم مدبي نخلوم توم هزبي دما نتعردي كخبوو بحنسا صوعم وتوم هزبي خا تأكبو أمو عب 250 عمت عب زريات عردي سفرو نوحت مدرخ جنبتاتن مغنسي عبي كبيد حطينن أدالو جنا جلي كابتوم تخبيبهم زنبرو وتهدرات ملقو جلك حاتي إسرائيلاويان دما توسخوهم نام نقوس كيدوم كا نحواتنا فتحدو أيتوصع اللو منيخا حنا دقي أيتفدي اللو منيخا بلو نحنا نبخا كنجزا تأزازاتو كنفسم حقتاتو كنحلو فقاد دنياتات نيرنا قنا انتاي صبو قبري غيرلنا انهو دقي عدنا سألاتنا كوينو مالو نعبنت نبزحات كابانا نزرخب وزبلو قتلو ندسناون وسدوو إزجنا نأنا طرح أيكونن زغودنا زلو نخلو غربا بتومن يوم زغودو زلو لو مخانة أب يروساليم زل عردي أبزريا سفيروم كحزوا عطيقوم اللو نتبيت مقدسن نبيت زورن دما عريدمو اللو حجي قلطف سقمتي انت زي وسيتكا جنا كابزي زبلس ايكو غبرو يوم دو كتبلوم دما ايتخلني خابلوو نغوس نزم السمعي ازي تقطعي نقولهم عزز سراويتن شمامنتن نما خورتن اكبوم كابكالوت هاجرات دسيتاتن دما عصوبات وتهدرات امسي قصر سراويتو 100 شح اقار 10 شح فرسنياتات 30 كلتن نوغ السلطنة حرامز نبرا نغوسن سراويتن بإدومياس حليفهم أمن سربيت زور سفرو أبو خان نويح أوان تواغو مواغ مدرخن مغونس عابي كبيت حسين سرحو أيهود جنا برتيعم بجگنن تواغو أمو نتي مدرخ أندي دوم أو دقوو كالاي نباب كم مزمور داويت مزمور سلسته كفقدي حدك ساع فقدي شمنته وغزابيهر صلاتي بزحات يوم وتوما بايزل علو بزحات يوم أملاخ يدحنونيو النابلو بزعباي زاروبو اللو نسخاقنا وغزابيهر والتايخا كبرين رأسين لعلق التبلا نسخايخا كرداني نابك زابيهر آوي أب قدوسن باوخا يملسلي تغمسوسو دقاسن وسدني እግዚአብሔር ድግፈን ስለዘሎ ከዓ ተንሳቁ ካብቶም ብኩሉ ወገን ዝኸብኒ አላፍ አሕዛብ አይፈርህን እየ ወእግዚአብሔር ተንስእ ወአምላኸ ያድሕነኒ ንመንጋጋ ኩሎም ጸላእተይ ስበሮ ነስናን ኩፋኣ ሰባት ውን ድቆሶ ምድሓን ካብ እግዚአብሔር እዩ ዝመጽእ ወእግዚአብሔር ንህዝብኻ ባርኽ ሳልሳይ ንባብ ካብ ወንጌል ሉቃስ ምዕራፍ 19 كفقدي حدك سعفقدي عسرته ኢየሱስ ኣብ ኢያሪኮ ኣትዩ በኣ ሓለፈ ኖ ሓደ ዘኪዎስ ስሙ ሃብታም ሰብኣይ ሓለቓ ተቐበልቲ ቀረጽ ነበረ ንኢየሱስ ከዓ መን ምዃኑ ክርእዮ ይደሊ ነበረ ቁመቱ ሓፂር ስለ ዝነበረ ግና ካብቲ ብዝሕቲ ህዝቢ ዝተላዕለ ምኽኣል ሰኣነ ምሕላፉ በኣ ስለ ዝነበረ ክርእዮ ቅድሚት ጎዩ ናብ ሳግላ ሓኮረ
ኢየሱስ ድማ ኣብታ ቦታ ምስ በጽሐ አንቃዕሪሩ ጠሚቱ ዘኬዎስ ሎሚ ኣብ ቤትካ ክውዕል ይግባአኒ እሞ ንዓ ቀልጢፍካ ውረድ በሎ። ቀልጢፉ ወረደ ተሓጒሱ እውን ተቐበሎ። እዚ ምስ ረኣዩ ድማ ኣብ እንዳ ሓጥእ ሰብኣይ ክውዕል ኣተወ ኢሎም ኩላቶም ኣዕዘምዘሙ። ዘኬዎስ ከዓ ተንሲኡ ንጎይታ ጎይታይ እንሆ ፈረቓ ጥሪተይ ንድኻታት እህብ ገለ ዝዓመፅክዎ እንተለውን 4 ዕፅፊ እፈድዮ በለ። ኢየሱስ ድማ ሎሚ ነዛ ቤት እዚኣ ድሕነት ኮነሉ ከመይ ንስኻ እውን ወዲ ኣብርሃም ኢኻ ወዲ ሰብ ንጥፉእ ክደልን ከድሕንን እዩ ዝመጸ በሎ። እዚ ቃል እግዚኣብሔር ኣምላኽ እዩ። ቃል እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ